مرحبا بكم على قناة الجهة 24. إليكم تفاصيل حصرية تروى لأول مرة في قضية اللاعب أخريف، وقبل ذلك لا تنسى الاشتراك في قناتنا. كشفت مصادر مطلعة تفاصيل جديدة تتعلق بقضية اللاعب المغربي عبد اللطيف أخريف الذي كان ينتمي قيد حياته لنادي اتحاد طنجة بعد العثور على جثته في تم غشة الماضي على أحد شواطئ مدينة وهران بالجزائر. القضية التي أثارت جدلا واسعا شهدت سلسلة من الإجراءات الإدارية والقضائية لتأكيد هوية الجثة وتنظيم عملية نقلها إلى المغرب. ووفقا للمصادر ذاتها، أرسلت السلطات المغربية بتاريخ 14 غشت 2024 عينة من الحمض النووي DNA تم أخذها من والدي اللاعب إلى السلطات الجزائرية بغرض مقارنتها مع الحمض النووي للجثة التي تم العثور عليها. واستمر انتظار النتائج إلى أن أرسلت القنصلية العامة الجزائرية بالدار البيضاء بتاريخ 28 نوفمبر 2024 تقريرا يشير إلى وجود احتمال كبير بأن الجثة تعود للاعب عبد اللطيف أخريف. وفي تطور لاحق أكدت المصادر أنه بتاريخ 8 دجنبر 2020 أرسلت القنصلية المغربية بوهران نسخة من التقرير إلى الوكيل العام بمدينة وهران مرفقة بطلب إصدار شهادة وفاة وترخيص بدفن الجثة في المغرب. وأوضحت أن هذه الوثائق لم تعد ضرورية لإتمام إجراءات نقل الجثمان ودفنه وفقا للتقاليد. ورغم هذه التطورات لا يزال قرار ترحيل الجثمان معلقا حتى كتابة هذه الأسطر في انتظار إصدار الوثائق المطلوبة من السلطات الجزائرية. وينتظر أقارب اللاعب والرأي العام المغربي حلا سريعا لهذه القضية الإنسانية التي أثارت الكثير من الجدل.